قصتي بدات في واحد النهار اللي كان بالنسبه لي نهار عادي بحال جميع الايام. جيت من الخدمه كيف ما موالفه، مشيت بدلت عليا. اول حاجه غادي نديرها هي انني غادي نمشي نوجد غدايا. كنسمع الدقان في الباب. ملي مشيت حليت الباب، داكشي اللي وقع ليا عمري ما غادي ننساه. قبل ما نحكي لكم على قصتي وعلى حكايتي، بغيت نعرفكم شويه على راسي. انا واحد السيده في الخمسينات من العمر ديالي. عندي 3 ديال الوليدات. كانت عندي البنيه هي الكبيره. الحمد لله كبرنا الوليدات، لا انا لا الراجل. انا كنت موظفه، وحتى الزوج ديالي حتى هو كان موظف. وكيف ما قلت لكم عندنا 3 ديال الوليدات. كانت عندي البنيه هي الكبيره، وكانوا عندي 2 ديال الاولاد. البنيه كبرات كملت قرايتها، ومن بعد ما خدمات وتوظفات تزوجات. بقاو معايا الولاد حتى هما كذلك، يعني من بعد ما كملوا قرايتهم مورا الباك مشاو كملوا قرايتهم في اوروبا. مورا ما كملوا القرايه توظفوا بقاو عايشين في اوروبا. دازت واحد المده يعني تقريبا ديال 5 سنين مورا ما تزوجت بنتي، ومورا ما ولادي مشاو للخارج. توفى الزوج ديالي وبقيت عايشه غير بوحدي. وفي ديك الوقيته انا كنت مازال خدامه كيف ما قلت لكم، يعني انا واحد السيده في الخمسينات من العمر ديالي. فاش توفى الزوج ديالي بقيت عايشه بوحدي. الدار اللي كنت ساكنه فيها كانت واحد الدار كبيره. ولادي اقترحوا عليا في واحد الوقيته، قالوا لي شوفي الوالده، يعني انت دابا بقيتي غير بوحدك والدار بعيده على ختنا، يعني البلاصه اللي تزوجت فيها بنتي كانت بعيده على الدار فين ساكنه انا. اقترحوا عليا ولادي، لا الولاد ولا البنات، قالوا لي علاش زعما ما تبيعيش ديك الدار، تاخدي غير واحد الدار اللي تكون صغيره يعني على قدك، في نفس الوقت يعني تقربي نقرب لبنتي، وفي نفس الوقت كيف ما قلت لكم يعني دار تكون مجموعه، ماشي بحال دار فيها ثلاثه ديال الطبقات. يعني كنت بوحدي، كنت كنخاف، كانت كتجيني حتى كبيره عليا انني نبقى ندير فيها الاشغال ديال البيت. وحتى انا فكرت، كنت كنقول علاش لا، خاصني يعني نبدل هاد الدار، راه كبيره عليا باش نبقى عايشه فيها بوحدي. المهم داكشي اللي كان، بعنا الدار، شرينا واحد لابارطومون في واحد الحي اللي كان قريب لبنتي. شويه بشويه عاوناتني البنيه، وليداتي حتى هما جاو في ديك الوقيته فاش كنت انا خديت الدار. عاونوني، يعني درت فيها شي اصلاحات اللي كانت خفيفه. بديت كنفرشها لانني ما ديتش ليها داك الفراش اللي كان عندي في ديك الدار القديمه، لانه ما كانش نفس المساحه. يعني هذيك الدار الاولى كانت كبيره، هذه حتى هي يعني كانت واحد متوسطه، دار متوسطه يعني ماشي قدها. فداك الفراش ما كانش غير يجيني في الدار الجديده. عفوا صافي مشينا كنتغداو وكنشريو الفراش يعني بشويه بشويه كيف ما قلت لكم، حتى كملت ديك الدار ومشيت استقريت فيها. في الاول انا ما نكذبش عليكم، انا كنت واحد السيده اللي شاده تقاري كيف ما كنقولوا. ما كانش عندي بزاف مع الجيران يعني حتى في الاول، يعني في السكنه اللي كنت ساكنه فيها القديمه، يعني فيها فين ولدت وليداتي، اول فيها فين تزوجت ولدت وليداتي كبرتهم. ما كانش عندي مع الجيران صراحه، حتى بحكم الخدمه. يعني انا كنت واحد الانسانه خدامه موظفه. كنمشي لخدمتي، كنجي يلاه كنطيب الغدا، كنوجد لوليداتي ملي كانوا مازالين صغار معايا، كنعاود نرجع للخدمه. يعني ما كانش عندي الوقت انني ندير الجيران. فانا صافي مشيت على داك السيستم، ولات ديك القضيه ديال انا شاده تقاري. وفاش سكنت في الدار ديالي يعني بقيت غاده على داك السيستم، ما عندي لا مع جيران لا مع حتى شي واحد صراحه. شاده تقاري ساده عليا بابي، الا واحد السيده اللي كانت كتسكن قبالتي. كنت كنتلاقى معاها، كنشوفها هي شاده وليداتها كدوز من حدايا الوليدات، كنسلم السلام، يعني ديك السلام سلام واخده تقاري، يعني ماشي ديك السلام ونوقف معاها. دايزه كنشوفها كنقول لها السلام، كنبوس دوك الوليدات كنضحك معاهم، هذا. المهم ديك السيده كانت حامله. حتى لهنا كان كلشي مزيان. ايوا كيف ما قلت لكم، حتى لواحد النهار كيف ما العاده انا كنت كنجي للدار مع 12 ونص، كان عندي واحد البوز حتى للجوج كنرجع للخدمه. جيت كيف ما العاده بدلت، قلت غادي نطيب الغدا نتغدى كنرتاح واحد الساعه ديال المكانه، ومن بعد كنت كنرجع لخدمتي. حتى كنسمع الدقان في الباب. مشيت كنحل الباب، لقيت داك الوليد ولد ديك الجاره اللي قلت لكم كانت حامله. الوليد مخلوع وكيبكي وكيقول لي خالتي عافاك اجي عتقي ماما، اجي عتقي ماما، راه مريضه، راه كتغوت، راه كتبكي. انا قلت لها ربما السيده جاها الوجع، حيت انا كنت عارفه ان ديك السيده راها حامله. قلت ربما السيده جاها الوجع باغا تولد، ما كاينش راجلها، ما كاين معاها حتى شي واحد، يعني غادي نمشي عندها. كانت ردة الفعل ديالي يعني ردة فعل عاديه، اي واحد فينا يعني اي واحد فينا غادي تكون هذه ردة الفعل ديالو. يعني جارك ولا السيده حامله ولا مريضه ولا هذه، يعني غادي اوتوماتيكمون غادي تمشي عندها تشوفيها مالها، تديها للسبيطار، يعني غتوقفي معاها. المهم مشيت كنجري، لقيت السيده كتغوت شاده في كرشها وحالتها ربي اللي عالم بها. انا صراحه تخلعت. اول حاجه فكرت فيها هي انني غادي نهز السيده وغادي نديها للسبيطار. داكشي نيت اللي درت. كانت عندي طوموبيل،
شديت السيده بقينا مهبطينها، هبطتها للطوموبيل، هزيتها كنجري بيها ديتها للسبيطار. دخلات شافوها هكا الفريمليه دخلوها، يعني السيده راه كانت كتقطع، جراو بها دخلوها، يعني دخلوها هكا يشوفوا اشنو عندها. انا بقيت واقفه شاده الوليد معايا واقفه كنتسنى يبيد ما جا الطبيب ونشوف السيده اشنو كاين، حتى الولد ما كانش مع من غادي يبقى، يعني بقيت انا. دازت واحد المده تقريبا نقدر نقول لكم شي ساعه ديال المكانه، حتى كيجي عندي الطبيب ومعاه جوج فرمليات كيقول لي انتي اشنو داك زعما تجيبي هاد السيده للسبيطار. قلت ليه كيفاش اشنو داير جابني ندي السيده للسبيطار؟ السيده جارتي مريضه، دق عليا ولدها ما كاينش اللي غادي يديها حتى راجلها ما كاينش. قلت انا نجيبها، علاش فين كاين المشكل؟ هو يقول لي الطبيب صافي ماشي مشكل، تسني هنا واحد شويه واحد شويه، حتى كيبان لي الطبيب جاي من الكولوار وجايين معاه البوليس. جاو البوليس عندي نيشان، كنشوف انا في البوليس جايين عندي. تخلعت ما نكذبش عليكم، لان الطريقه باش كانوا جايين عرفتهم جايين عندي. جاو عندي البوليس هما يقولوا لي اش بينك وبين هاد السيده، فين كتعرفيها؟ قلت لهم هاد السيده راها جارتي وراها حامله، دق عليا ولدها. قلت لهم انا راه ما بيني وبينها حتى زعما حتى شي علاقه. دق عليا ولدها قال لي اجا خالتي راه ماما كتبكي وراها عندها شي مشكل باغا تمشي للسبيطار. هزيت السيده ديتها للسبيطار. هو يقول لي البوليسي ما كانش عليك لاله تديها للسبيطار، اشنو داك؟ سيري دخلي سوق راسك بحال هكا. قلت ليه علاش؟ ممكن تشرح لي اكثر؟ ويقول لي شوفي السيده راه شاربه السم، راه كانت باغا تنتحر. ما نكذبش عليكم هنا تصدمت، ما فهمت والو. انا قلت انا السيده زعما على نيتي جبتها غير زعما كاينه راه باغا تولد، قلت غادي نعاونها حشومه تبقى تغوت في دارها هكاك، حتى كنصدق راسي راه انا في واحد المشكل اللي اجا ما يخرجني منه. ويقول لي شوفي دابا غتجلسي هنا راه ما عندك فين تمشي. ايوا بقيت جالسه واحد شويه، البوليس دخلوا طلعوا على السيده، خرجوا داروا ليه المينوط وداوني معاهم. وليت كنقول بخاطري شنو هادشي، واش انا جيت ندير غير خير؟ السيده لجات ليا بغيت نديها نعاونها، صدقت في البوليس، صدقت في المخزن. الله يا ربي شنو غادي ندير؟ المهم مشيت معاهم ديك الساعه الكوميساريه، داوني الكوميساريه. عيطوا على الخدمه لانني كنت عطيتهم الرقم ديال الخدمه، قلت لهم ها نتوما عيطوا، انا راه يلاه هذه ما كاينش تقريبا واحد زعما انا راه كنخرج مع 12 ونص، راه هذه هي الوقيته، وهي كانت شربات السن تقريبا ما بين العشرة ونص ل 11. قال لي في المني داوني الكوميساريه قالوا لي واش نتيا اللي عطيتي هذاك الدواء اللي شربات؟ قلت لهم لا ماشي انا. المهم قالوا لي شوفي دابا راه ما عندنا ما غادي نديروا ليك. بعد الحمد لله يعني حتى هما يعني حتى دوك البوليس كانوا احترموني، لا على حساب السن ديالي لا على حساب، يعني شافوا الهيئه ديالي، شافوا لي انا كيفاش كنهضر، يعني عرفوا انني انا ما عندي حتى شي صاله في داك الشيء كامل. ولكن ما كانوش يقدوا يخرجوني حتى تفيق السيده وتقول لهم اشنو كاين. قال لي دابا شوفي ما غنقدو نديرو معاك حتى شي حاجه، ما غادي تخرجي ما غادي تمشي لدارك حتى تفيق السيده ونسمعوا من فمها هي اشنو كاين. داكشي نيت اللي كان. المهم بقيت معاهم تقريبا حتى ل 11 ديال الليل عاد باش فقت السيده. يعني شوف كيف ما قلت لكم انا ما عليا ما بيا، جايه لداري نتغدى نرجع لخدمتي، تلقيت راسي في الكوميساريه اشنو درت الله اعلم. المهم بقيت كيف ما قلت لكم حتى ل 11 ديال الليل، ما بغيت نقولها لا لبنتي لا لولادي، ما بغيت نخلع حتى شي واحد حتى نشوف اشنو غيكون من بعد. المهم السيده فاقت، هزوها جابوها للكوميساريه. جات بركات كيسول فيها داك البوليس، المهم دارين بها البوليس كيسولوا فيها، كيقولوا ليها قولي لنا اشنو وقع، شكون اللي جاب لك داك السام وعلاش شربتيه كذا وكذا. السيده دارت براسها زيزونه ما بغاتش تدوي. عرفتي تعصب واحد عفوا واحد البوليس تعصب في واحد اللحظه كيقول ليها جاوبي اشنو عندك، علاش شربتي السم، واش هاد السيده عندها اليد في داكشي اللي شربتي؟ السيده ما بغاتش تدوي. كيف ما قلت لكم واحد البوليس يتعصب ويعطاها بواحد التمرميقه حتى دارت. صافي تما وهي تقول لي لا غير سكع عليا انا غنقول لك اشنو كاين. قالت لي شوف هاد السيده راه غير جارتي، انا راه تخاصمت مع راجلي. صافي طلع لي الدم، قلت انا ما عندي ما ندير في هاد الدنيا، راجلي قبيح حقا، راجلي واعر فيا، ديما العصا ديما مجوعني، ديما هادي ديما هادي. انا قلت صافي ما عندي ما نبقى ندير في هاد الدنيا، صافي بغيت نموت. ايوا صافي الحمد لله انا فرحت بعدا واحد شويه، وعرفت بعدا بانني انا راه غادي نمشي في حالتي، ما غاديش نبقى في هاد البلاصه. المهم يعني عمروا لينا المحضر، سينات عليه هي، سينيت انايا، قالوا لي سمحي لينا، صافي تما مشيت في حالاتي. وهنا كنت خديت واحد الدرس اللي كان كبير صراحه. انا ندير الخير ماشي ما نديروش، ولكن باش ندير الخير ونصدق بحال هكا عند البوليس وما عرفتش انا دوك السيده كون ماتت، راه قال لي البوليس قال لي شوفي عندك النمره 15، يعني كنتي قاده انك تعيطي على الاسعاف يجيو هما يهزوها وهكا غتكوني عاونتيها. ولكن باش انتي تهزي السيده ما عرفتيها حيه ولا ميته ولا اشنو واقع عليها وديري شرع يديك وتجيبيها، راه هنا كاين المشكل. وكيف ما قلت لكم يعني انا هاد القضيه هذه دارت لي عقل على
من هنا لقدام. قلت انا نبقى ندير الخير، ماشي ما غاديش نديره، ولكن ندير الخير ونفكر العاقبه موراه. ندير الخير ولكن نديرو بطريقه اللي ما غاديش ترجع ليا من بعد. مورا ما وقع هذا المشكل صراحه بقيت يعني مريضه، بقيت دائما كنفكر كنقول زعما هاد السيده بقى كيدور لي في بالي هاد السيده يعني كون ماتات كون وقعت لها شي حاجه يعني كنت انا غادي نمشي للحبس. اشنو دايره؟ ما دايره حتى شي حاجه. تخيلوا معايا لدرجه انني وصلت انني كنعالج راسي عند طبيب نفساني، يعني مابقاش كيجيني الناس الا لما خديت الدواء ديال الطبيب. وكانت هذه هي القصه اللي كنتمنى ان شاء الله انها تكون عبره لبزاف ديال الناس، ديال كيف ما كيقول لك المثال دير الخير ما يطرى باس. وهي هذه اللي وقعت لي انا ماشي كنقول انني ما غنبقاش ندير الخير ولا اننا خذوا مني انا عبره، لا ما تبقاوش ديروا الخير، لا بالعكس نديروا الخير ولكن نعرفوا كيفاش نديروا الخير بطريقه كيف ما قلت لكم ما غاديش ترجع علينا. وكانت هذه هي القصه. غادي نقول لكم اذا بقيتوا حتى لهنايا وخديتوا من وقتكم فشكرا لكم بزاف بزاف. اذا عجبتكم القصه فما تنساوش انكم تخليوا لي لايك ديالكم، كذلك تعاليقكم بخصوص القصه. غادي نقول لكم مع السلامه، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وفي قصه جديده. مع السلامه.